من قبر دجال من سلك المسار قبر الكبير ونبلنا ربنا يا ربنا يا ربنا لك رزق دهنا بيدينا ربنا يا ربنا يا ربنا أمدرك قبر العذاب وزيرنا ربنا يا ربنا يا ربنا أمدرك موتنا وزيرنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله تعالى على خير خلقه ورسوله محمد وآله وصحبه أجمعين لا إله إلا الله محمد رسول الله.